حان الوقت. والله الا كنحس براسي بحال ما غادي حتى شي بلاصه، عرفتو هاد الاحساس غريب. باقي نص ساعة في خت صاحبتي طرقني. عرفتو واحد الحاجة هبيله انا وياها فكرنا. دابا تسحبنا الطيارة من هنا حتى لندن اللي قلت لكم عندنا فيها escale، فيها غير 20 دقيقة، وهي سحت فيها ساعة و20 دقيقة. وانا كنت كنقول حشومه كاع تشدي الطيارة على 20 دقيقه، ويلي. المهم دابا غنبدا نزرب حيتاش قربنا نوصلو. المهم نتسناو، غنعيط عليها نشوف واش بعدا فايقه. كيسوني بزاف هادشي تيخلع. بقات نص ساعة ما كتجاوبنيش. كنبان لكم كنضحك ولكن شوية غادي نبدا نبكي. المهم déjà 3 المرات تنعيط لها، غنتسنى 10 دقائق ونعيط لها. واش تنخلع ولا لا؟ قولوا الصراحة. هذا هو ال OOTD، tricot بحال هكا والسروال اللي شريت. ويلي ما نهبلش راسي. ندير لبسه السبرديله هادي، ندير هاد المقبط هذا كويبا زعما باش تتفكر في الزرق الزرق في الزرق. المهم داكشي بشوية باش بقاو زعما fashionista في المطار. حان الوقت باش نعرفوا واش تسد لي هاد الفاليزه هادي. تعيط ليا. اوه اخيرا تخلعت، والله الا تخلعت. الو. الو oui. المهم اش كنت كنقول لكم، حان الوقت باش نعرفوا واش غتسد لي هاد الفاليزه ولا لا. ما عرفتش درت في هاد الباليزه ولكن ما عرفتش ثقيلة بحال هكا، ويلي كاع ما عمرتها مازال. نحاولوا ما نتقرقبش. المهم دابا بقى لي غير نتسنى. ماما شفتي داك ال vol اللي قلت لك دايرة 20 دقيقة، دايرة ساعة و20 دقيقة. صافي جاوب. صافي وصلنا. Là, est-ce que tu ressens pas qu'on va aller en Corée ou pas؟ Un tout petit peu, un chouïa. Un شوية. بسم الله. المهم دزنا ديك sécurité كاملة، حنا دابا كنتسناو ال vol. عرفتي بحال الحمير، حنا ما لايقينش للسفر، حنا ما لايقين كاع نخرجوا من الدار. حنا دابا تسحبنا، دابا عندنا واحد ال vol كاينين ما عرفتش شحال les vols لندن. تسحبنا هذا اللي جاي دابا ولا علاقة بالساعة اللي حنا شفنا في التليفون هو ديالنا، وكنجريو وكنزربو وكاين في الاخر كاع المطار شوفنا كل ورقة شنو هو ما كتشوف كاع فيه الاخر. ايوا مشينا حتى تما. شوف كنقول لها هادشي ما يمكنش حيتاش فيهم ساعة الفرق، ما يمكنش زعما يديروا ساعة قبل ما يحضروش الناس. حتى وصلنا للاخر وحنا شفنا واحد الصف قدو قد ما عرفت شنو، شفنا بلا هذاك ماشي هو ال vol ديالنا. حنا مازال كاع كيقولوا لينا سيروا عندكم الوقت، شوفوا على ما كتشوفوا كاع فيه الاخر. وفي هاد l'escalator هادو اللي كتشوفوا حدايا، هاد l'escalator ولكن كيمشي غير في جهة واحدة، زعما حنا الناس اللي بغيو يرجعوا ما يمكنش لهم يرجعوا، رجلينا غير باش نرجعوا لقدام هو اللي فيه الماكلة، حيتاش ما كلينا والو، ما نعسناش، درنا راسنا وفينا الجوع، وعندنا مازال ساعة و20 الطيارة. Bon خدينا باش ما ناكلو، خدينا version végé، ولكن ما عرفتش واش végé تخلعني حيتاش فيه ريحه اللحم. تخيلوا ما ناكلش végé. Non شوفوا مكتوبة végé بلا ما تظلموني. On va voir si c'est vraiment genre le goût de la viande ou pas. Oui, on cherche, on est des youtubeuses de dégustation genre. Après, j'ai un peu le profil court, hein. 1, 2, 3. Non, ils m'ont menti. C'est de la viande. T'as vu؟ Non, c'est bon, c'est bon. صراحة ما درتش الفرق بين يكون ديال الخضرة ولا ديال اللحم. المهم عرفتوا شنو، بركة علينا هاد العبال دايرين تانا في براسنا. تفو. المهم يلا وصلنا صافي، الجهد اللي فيها مشى، ما بقاش قدرت، كنت غنسخف لهم في الطيارة. المهم دابا غناخذوا الطوبيس باش نبدلوا الطيارة. شوفوا غناخذوا هاد الطوبيس هذا. المهم حنا ما فاهمين والو، غير غاديين وصافي. وصلنا. شوفوا المطار قداش شنو هو. Attends, on est resté bloqué comme dans les films quand tu sors dans un endroit et tu regardes comme ça genre. Ouais, c'est vraiment. بغينا نمشيو حنا هنا، عرفتو كاين الناس كيمشيو لهادي ال lounge اللي كيخلصوا ولا كيبغيو يجلسوا، وحنا بغينا نمشيو هادي play area نلعبوا باش ندوزو الوقت، ولكن ما نظنش تخليتنا غتحشمنا. شوفوا كاين هذا على الصلاة، on dirait on est 24 avec les riches واش قضية. الناس حامضه كنقلبوا على شي charge باش نشارجو التليفون، الكاميرا، كلشي ما بقاش فيه ال charge وما لقيناش، حيت هنا ال prise عندهم في الانجليز عندهم prise اخرى. صافي هادي حنا وصلنا في الطيارة. المهم درت لكم بحال هكا باش تشوفوا واش جاونا في الطيارة. عطاو لينا هادي. على التلفازه اللي قدامنا. انا ويلي ويلي تكا عليا على الكاب، ويلي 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 نقز كاع المخده. انا عرفتو انا اللي قالت لي غير نعس، انا داكشي اللي كنتسنى. وكاشه الطيارة ما فيهاش ال charge، قفرناها انا وياها. كنا لعبنا حاجة ورق ميقاس باش نعرفوا زعما في الطيارة شكون اللي غيسول هذاك اللي يجلس حدانا يفيقنا باش ناكلو، حيتاش ما كيدوزو هاد hôtesse de l'air ما كيفيقكمش. الحمد لله ربحت. غير شفنا بحال شي جيعان ما عمرهم ما كلاو في حياتهم وقيله. شوف الطيارة كاملة الشرجم اللي عندها، وحنا عندنا هاد الشرجم هذا اللي ملي ça devient vraiment noir. Mais non, pas besoin. Mais wesh. المهم في هادشي كامل اللي واقع لينا، بعدا واحد حاجة مزيانه، واحد الحاجة زوينه، كنظن بلا الطيارة خاوية وغنديماريو، عندنا بلاصة حدانا خاويه، انت تما هادشي كامل خاوي. ولكن عندنا مشكل اخر في هادشي، حيت دابا ما عندنا حتى واحد حدانا باش يفيقنا على الماكله، donc غنوصي واقيلا غير les hôtesses de l'air، ولكن عندك يتفلاو علينا. لقينا chargeur سلفها ليا شي واحد، صافي الطيارة ما بقاش غيطلع عليها شي واحد. عرفتي خاوية خاويه، البلايص خاويه، ما عرفتش كتشوفوا مسنا. غادي نعسو نسرحوا راسنا واحد النعسه عالمية اللي كنستاهلوا. عرفتو كيفاش متكين متكين بحال هبال. يلا قدرت نعس نص ساعه، شوفوا كي دايرين. المهم بهاد الحالة هادي غنقول لكم حتى نتشوفوا في تما، حتى نوصل تقاد ليا ال charge. يلا طريق السلامه. غادي نصفقوا، غنشوفوا واش الناس غيصفقوا معنا ولا لا. وصلنا. Tu sais que je vais me casser la gueule. Je te jure, je vais tomber. En plus, je l'ai dit. وصلنا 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 وصلنا. وصلنا، ولكن ما عرفتش واش حنا اللي عندنا داك الاحساس ولا لا. منين خرجنا من الدار الناس كاملين مسمومين، ما عرفت مالين معقدين. عرفتو كنا هكا النهار كامل كدا بحال هكا بسببهم، عصبونا والله. حتى ملي وصلنا هنا، وصلنا لكوريا، اول البنت اللي هضرنا معاها بينا غير نعرفوا اش من طريق نمشيو، كدارت بحال هكا، سلمت عليها قلت فيها بحال هكا، كيقول من تما هكا، كتحل عينيها وش ويلي اختي اش درت لك انا. والله الا عرفتي هذاك الاحساس كيخليك بحال انت دايرة بحال شي كاكا كاكا. دابا اخيرا خرجنا من المطار، ما خرجناش من المطار، خرجنا من دوك البيبان اللي كدوزو فيها الديوانه وداكشي، ودرنا la carte SIM وداكشي. المراة اللي معانا دارت ال carte SIM، شحال cute، شحال زوينه، شحال ظريفه، والله صدماتني، كتضحك معنا وكلشي، والله الا رجعت لينا الابتسامة directe. عندنا check-in مع 4 العشيه، donc حنا نبقاو جالسين هنا 10 هادي. Je montre quoi après. كنتسناو دابا. كانت tellement cute، عطات لينا هاد الماسكات. اخيرا شي واحد ظريف، والله الا كنا كنفقدوا الامل في الناس، في البشر. شوفوا شوفوا غندخلوا. هادشي كيقول لكم شي حاجة ولا لا في عقلكم؟ طبيعة الحال ال touristes كامل اللي كيجيو هنا كياخذوا هذا ال combo هذا، وخاصكم تعرفوا انا ما كيعجبنيش القهوه، اولا خاصكم ديروا هذا الشيء هذا satisfying ASMR. Banane banane مطحون في المحلب. Vas-y, goûte. Goûte, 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 goûte. On sent pas le café? En fait, non. On sent bien le café même. Je te jure, ça va. Ça, on dirait un dessert. On dirait pas du café. Est-ce que ça c'est censé maintenir éveillé؟ المهم على 10 نقولوا 8. حتى المورا ونتحاسبوا مع هذا. الطوبيس premium اللي عندهم، الا بغيتو تشدوا الطوبيس باش تمشيو لسيول، ساهله ماهله، تنزلوا لتحت في B1، وعندكم بزاف الماكينات ديال الطوبيسات، عندكم داكشي ب l'anglais، وكتدخلوا la station اللي كتبغيتو تنزلوا فيها وكيديوها لكم. حنا شدينا الطوبيس حيت بغينا نشوفوا المناظر زعما وداكشي، ولكن عندكم ال train، عندكم المترو وكلشي. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. شحال الناس، شحال الزحام. هنا بقينا واحد هنا قربنا نسيو سيول هي. Viens, on va bien. Ouais, on va là. Bah, descends d'abord, je te rejoins. شوفوا في وصلنا. وصلنا، ولكن باقي خاصنا نشدو المترو ولا ما عرفتش خاصنا نشدو باش نوصلو ل Airbnb. Ah là là, comment tu te sens؟ Désorientée. Comme une fourmi. المهم شارجينا الكارطون وغنمشيو دابا نشدو المترو، ولكن عرفتو على دروج عندهم وهاد الباليزات شحال تقال، قفرناها. شوفوا على باليزات ومازال هاد ال sac إيه، وما كاينش ascenseur ولا ما شفناش، ما عرفتش، الله اعلم. دروج كاملين نزلنا، واخا هكا ما كيبانوش هنا فيهم بزاف. شوفوا فين جلسنا، كنا كنقلبوا على prise غير باش نشارجيو، حيتاش انا اللي عندي العنوان وانا تليفوني اللي كيطفى بطبيعة الحال. عرفتوا هذا المترو عندهم شحال معقد، شحال مخربق، ما بقينا مع شي 15 دقائق وحفينا الصهد وعرقانين. والناس ماشي الناس، ولكن هنا الناس كتهضري معاهم، كتسوليهم شي زعما شي حاجه، بحال كتدخلي لهم في l'espace ديالهم، ما عرفت، ماشي باردين، عرفت كيفاش نقول، aura باردة راسي حيط هكا وهي شوفوا في بقات. Attends, mais hop là, voilà. هكا مزيان، حتى واحد ما كيشوف فيا. Ça va ميلاني؟ Non, ça va. يلا شفنا واحد الحاجة دابا، هو في ال Airbnb ديالنا، في l'application مكتوب تقدر تدخل مع 3 العشية في ال Airbnb check-in، وهو صيفط لنا message في الصباح ملي كنا في المطار، قال لنا تقدروا تدخلوا مع 4، وحنا دابا 2:30. شحال نبقاو حنا نتسناو في برا؟ شوف كي جالسين جوج، ما نقدروا نديروا والو بهاد الباليزات وما نقدروا نحطوهم حتى في شي بلاصه. ومهم دابا صيفط لي message، غنتسنى يجاوب، شوف واش غيقول لي. المهم قال لنا نقدروا نجيو مع 3. يو لقينا اخيرا مراسقه خنزه الدار ماني يا nettoyage même. شوفوا شوفوا المخدة اللي غنتكاو فيها، شوفوا كي مطبعه. Ah, il y a des poils. Non, non, non. non. ساعة كنقلبوا البنات، الساعة كنقلبوا وما كيجاوبش في الميساجات، اقسم بالله ساعه. وعرفتوا علاش معصبة بحال هكا؟ حيتاش ساعة كنتمشاو في الطلعات ونزلت اللي غنوري لكم من بعد، كنطلعوا في هاد الباليزات هادو وحتى واحد ما عارفين، وهادشي كان ليه في دارو بحال ما عمرو ما حل الباب شحال هادي. واحد الريحة القادوس. Ça, l'homme, quand il a vu ça, il a un peu. Ouais، عاونا واحد الراجل مسكين تلاقينا به في الاخر. شوفوا كيخباو، regarde ناني. J'ai envie de vomir. J'ai envie de vomir. J'ai envie de vomir ça. Donc دابا يلا تمشيت على الماء في الارض، nice. سمعتو كاع واش الماء ولا البول هذا؟ شوفوا فيه الحشرات ميتين. ناني، je crois y a des crottes de rat، والله je crois y a des crottes de rat. Allez, j'arrête. Mais viens voir, viens voir, je rigole. والله, je rigole pas, je rigole pas. Avec une araignée, du coup, je peux pas enlever le produit. Je crois qu'ils ont fait exprès de mettre le produit comme ça, je vois pas. شوفوا، عرفتوا البنات في التصاور كيفاش كيبان نقي؟ والله البنات ما فيناش الشيكي، ولكن اويلي هادشي غنبقاو فيه 7 ايام، نبقاو فيه 7 ايام بحال هكا. ال minimum نقى، minimum نقى. اش هادشي؟ بحال يلا شي واحد خرج منه دابا شي 10 دقائق، خبا لينا زعما المخدة، دورها لينا بحال هكا، مطبعة كامله، دارها لينا بحال هكا، زعما ما بايناش. Attends, allez, on est d'accord entre toi et moi qu'on est pas ici. On va appeler Booking. Mais on pue, on va puer les égouts. عرفتوا واحد ريحه القادوس البنات. عرفتوا الراجل ما حل لنا الباب ولقاه هذاك الباب، تصدم، قال او بيجاما موسخ داير لينا هنا الحوايج. لا لا، هذا عايش شي واحد معانا هنا. شوفوا واش كاين فوق هاد la coiffeuse اللي كنا اختارينا l'Airbnb، اختارينا على هاد la coiffeuse. شوفوا اش لقينا. اوف، en plus la coiffeuse elle est cassée، هنا ضايع عليها بولا، هنا ضايع عليها بولا. شوفوا كي مخيباتها وموسخه. مانيش les produits, je sais même pas c'est quoi qu'il y a dessus. Il y a une araignée. Arrête, arrête, où؟ شوفوا، عرفتو كنصور كلشي ماني. Ew, mais c'est du pourri. Attends, il y a des toiles d'araignée sous le lit. Il y a des toiles d'araignée sous le lit. والله que je vais pleurer, والله que je vais pleurer, ça Il y a m'énerve. Il y a des punaises de lit et tout. Mais là, il y a plus que des punaises, là, il y a des animaux de lit, là. Mani, il y a du café sec, là, qui a coulé. Là, ça sent le pipi. والله, ça sent le pipi. Depuis que j'ai ouvert ce truc de merde, là, ça pue. Ça pue, ça sent le pipi ici. كاينه واحد الريحة وواحد الدبانات كيخرجوا من تما. Mani, fais attention juste de pas tirer le truc parce que sinon il va tomber. Aïe, il y a plein. Non, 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 aïe, il y a un pou qui vient de sortir. Je te jure, j'ai vraiment peur. C'est quoi ça؟ Pourquoi ça pue؟ Je pense que c'est juste une couverture, mais ça pue quoi. Mais pourquoi il y a des insectes morts partout؟ Dans le robinet ici. اختفت العنكبوت هذيك دابا. J'ai mal au ventre. غندير لكم تصور هنا تشوفوا الفرق بين هادشي اللي ورينا لكم وهادشي اللي شفنا. المهم غادي نعيطوا عليه. المهم الناس، هنا كيف تقدروا تشوفوا ال Airbnb موسخ. طبيعة الحال في بالنا غنصيفطوا التصاور لل Booking، غير يرجعوا لينا الفلوس وغادي يديروا annulation باش حنا نمشيو نقلبوا على شي بلاصة اخرى فين باتوا فيها هاد ال6 ايام هادو. اي واحد يدخل فيها ال Airbnb، زايدون الريحة اللي ما كتشموش، ما يمكنش يبقى فيها. وزايدون ChatGPT قايل لينا على الصحة ديالكم ما يمكنش لكم تبقاو تما، بقاو تنفسوا في الغماله وبقاو تنفسوا في الكاكا د الفار. واخا هكاك، مورا داكشي كامل درنا معاه الصواب، تنصيفطوا ليه هو الاول message ليه باش هكا نتفاهموا معاه، باش هكا ما نطيحوش ليه ال business ديالو زعما. غير المهم نتعلم على المرة الجاية باش يعود غير يجمع دارو وصافي، ما كاين مشكل. الراجل ما بغاش، ما تيجاوبكش. كتصيفطي ليه demande l'annulation كيرفضها وما تيجاوبلكش على الميساجات، بحال ما كاينش، بحال كيتفلى عليك. كنصيفط ليه message، يلاه تيجاوبني على ال message الاول اللي كنصيفط ليه، ما كنت كنقلب على دار ساعه. انا دابا اش بغيتوني ندير؟ وصافي، اش درنا؟ صيفطنا message ال Booking، mail، حتى لل service client، zéro. حتى نعاود لكم في واحد الفيديو جاي ان شاء الله. دخلت من كوريا دابا هذا تقريبا شهر ومازال ما جاوبوني. حشومه كاع، ما عندناش les moyens، حنا des étudiants، ما نقدروش نجيو نشدو الدار اخرى باش نباتو فيها. الصحة ديالنا لا خطر، وبلا ما تشموا الريحة وبلا ما كلشي. وما وريت لكمش كلشي ولا الفيديو ما عاد شحال غدير. المهم كملنا نهارنا، كنا كنتمناو بلا Booking غادي يجاوبنا. المهم نتوما نيت غتشوفوا هادشي كيفاش كمل. يلا نخليكم على الكمال هاد الفيديو. On va pas quand même gâcher là pour l'instant notre voyage. Je vais envoyer le mail. Non, on On va, on va sortir, tu vois. Mais s'ils nous répondent pas genre du tout aujourd'hui, on fait comment? On dort au sol, même le sol, j'ai peur. Je me suis dit, viens, on achète des draps, mais c'est pas à nous d'acheter ça en fait. Ça nous de prendre, apprendra à être des bimbos. Des bimbos. Des filles artificielles qui prennent les choses. Tu sais qu'ici ils sont fous, hein. Il n'y a pas beaucoup de crimes, mais quand il y a c'est des crimes, c'est des crimes de fous. C'est vrai. En fait, on attend quoi là? On fait quoi? On peut rien faire. Oui, parce que rien, on va pas aller comme ça en ville, tu vois. On se douche alors, mais avec des sandales mis comme ça, on est pas pieds nus. Mais l'eau, elle est froide. C'est quoi? C'est censé représenter le bonheur, ça? C'est censé représenter les gens quand ils viennent ici? Bon, il est 17h. Il est 17h. Si on dort et tout, là c'est pour mieux. On prend le moins de place possible. On dort là, tu vois. Ah, tu penses encore à dormir ici? C'est là qu'on rigole, c'est pas marrant. T'as sens les pieds, tu veux dormir là? Tu veux dormir là? Je sais pas ce qui s'est passé. Pourquoi? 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 Ah, je pense. なんで? La Corée, on aurait dû dire ça. なんで? Why? T'as fait quoi? T'as fait quoi du coup? Dans la poubelle en plus. Dans la poubelle زعما tu t'es pas dit au moins à côté ici, non. Tu l'as fait tomber dans la poubelle. المهم احنا دابا وجدنا الليلة الاولى، l'outfit ديال اليوم مع ballerina cappuccina. المهم احنا مشينا، غادي دابا لهونغدي باش ناكلو. يلا هيا بينا. شفتوا ديك الموسيقى ديما كنسمعوا في تيك توك ديال زعما على الكوريا وداكشي، على با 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 با. والله ما كنت عارفه ديال ميرتورو، نسيت. هنا شحال منظمين هادو في الوسط، كيخرجوا هكا وحنا كنتسناو في القنوطه وصافي، وكل واحد كيخرج وكيدخل في نفس الوقت. هادشي ما يمكنش في عالمي. تسمعوا؟ صافي طلعنا في المترو. Bon, comment j'ai tombé. عندهم المترو عامر، كلشي واقف حيتاش ما كاينش البلاصه. وهاد جوج بلايص حتى واحد ما يجلس فيهم حيتاش دايرين الناس الشراف ومعواقين، donc حتى واحد ما يجلس واخا ما كاينينش هادوك المعواقين، دوك الناس الشراف. انا يلاه بدا كيطلع معايا الناس، بغيت غير نجلس لهم هنا ونجبد لهم، ولكن علاش كيحترموا القواعد بزاف؟ علاش؟ عرفتوا شحال الحوايج زوينين في هاد الزنقه، ولكن ما كاينش الوقت نشريو شي حاجة حيت فيها الناس. حنا مشينا لاونغدو، حنا كاينين في ايتيوان، بغي بقينا نيت فيها حيت واحد العيا فينا. عرفتوا دابا يلاه وصلنا، غنديرو demi-tour دابا، دابا غندخلو direct الدار، ما درنا والو. وما جينا غير باش نجيو وما بقينا شي 10 ولا 15 دقيقه. ها عرفتو هنا كلشي مقاد، كلشي كيديها في راسو، عرض الازياء في الزنقه، كلشي عنده style ديالو. المهم ها هنا اللي ملي عرف كاين في هونغدي، في ديك الزنقة اللي كيكون فيها دوك street performer اللي كيشطحوا كيغنيو وداكشي. دابا كاين واحد كيغني. المهم دابا حنا وصلنا ايتيوان. ما عرفتش واش غناكلو ولا لا، tellement فينا العيا ما بغينا كاع ناكلو. واش تخيلوا هادي ما كليناش وما بغيناش ناكلو. Ouais, c'est ça. Wow, j'allais me casser la gueule. Bon, جينا هنا ال convenience store، نشوف واش كاينه شي حاجة ناكلوها غير نديبانيو شي nouilles ولا شي حاجة غير باش نمشيو الى النوم. شوفوا شوفوا، انت بالماكياج باين ليا. عييت والفيديو ما تسجلاتش، ما عرفتش اش بغاوني هاد الليلة هادي. انا خديت هذا وخديت مع هاد الفرماجه، وهي خدات هذا روز مع بيض. والله الا في الاول ما كاع ما كنت ناوية ناكل، tellement فيا العيا، ولكن ضروري ناكل، ضروري. كاع ما عنده فرشيطات وداكشي، بطبيعة الحال عنده هذا، ولكن ما كنعرفش ناكل بهادو. انها الحياه، كاينه فيها ما بقاش فيها الطاقه. المهم واجدين ولا انا غندوق اول مره هذا. خاصكم تعرفوا بلي انا ما كنستحملش الحر، حتى algérienne كتجيني حره. انا حار حار بزاف هادشي، والله الا درت عضه وحده ما يمكنش. اويلي على الهبال، على هادشي كاع يقدر يتباع. شوفوا اش درت. Ah, je dois tenir. Ah, il s'est passé quoi؟ C'est comment ils ont regardé؟ Non, jure. Jure, il était à la caisse en plus. Wallah, je rigole, c'est pas marrant. Parce que j'en peux plus en fait, c'est rien qui va alors. مخي هادشي بلا تلج. عرفتو هذاك الراجل بعدا عيا منا، وانا سولتو غير شي حاجة باش نجمع عليه، شي حاجة ما بغيتش نخليه يجمع، كيقول لي اسمح لي اسمح لي، كاع ما كيهضر، كاع ما كيشوف فيا، لهاد الدرجة وصل. غنمشيو نشريو شي حاجة مازال عنده، وقيلا غيعيا لنا هاد المره، والله الا عيا عيا منا. عرفتوا اش بغينا نديرو؟ بغينا نشريو هادو باش نعسو بهم. وصلنا الكابوس ديالنا، l'odeur يعني. Nani, on va puer ça genre. Non, on va dormir avec ça. هكاك كيفاش غادي نعسو؟ ويناه نعسو في هادشي، في matelas، matelas بلا مخده بلا والو بهذا. Mais Mélanie, on a même pas de couverture s'il fait froid. Et c'est qu'il commence à faire froid là. درنا الكرسي حيت بلا شي واحد حل الباب في الليل، واخا درنا السقطه الرق ونوضو. OK، ديالنا دابا الفاطي باش كيبانو لينا نقيين. شو دابا كنفرشو في الفاطي. هذه هي حياتنا كيفاش ولات. المهم غنخليكم في هذا الاخر هذا الفيديو، ما بقاش عندي الطاقة باش نهضر معكم. تصبحوا على خير، انا نحاول نتصبح على خير.